Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Aujourd'hui, on va travailler sur le résumé du chapitre 4 de la boîte à merveilles d'Ahmed Sfraoui. Alors, bonjour tout le monde. On commence par des points. Bon, غادي نبداو بواحد النقط أساسية ومن بعد غادي ندوزو النقطة بنقطة وغادي نحللوها وغادي نفسروها بتدقيق. Donc, le premier point. Les premiers jours du printemps. يعني الأيام الأولى ديال الفصل الرابع به بدا لو شابيتر 4 كيف كتعرفوا الشابيتر 1 2 و 3 كانوا في ليفير يعني في فصل الشتاء ولكن ابتداء من الشابيتر 4 دخلنا في الأيام الأولى ديال الفصل الرابع لو برانتون. Alors لالا زبيدة et son fils rendent visite à لالا عيشة. دونك مشات لالا زبيدة و son fils سيدي محمد زاروا لالا عيشة في الدار ديالها. Bien sûr, كيف كتعرفوا لالا عيشة c'est l'ancienne voisine de la famille ديال سيدي محمد وفي الدار ديالها جديدة في زنقة حجامة مشاو عندها سيدي محمد et sa maman. Bien sûr la maman وجدت لي غاطو وجدت دابا نشوفوا هادشي بالتفصيل منين نجيو نحللو. Alors le jeu de Sidi Mohamed, deuxième point, le jeu de Sidi Mohamed avec les enfants de la maison se termine par une dispute. Alors اللعب ديال سيدي محمد مع الأطفال ديال هذيك الدار ديال لالا عيشة انتهت بالدباز اون باغار ما بين الأطفال. بيان سور الأطفال ديال لا ميزون ديال لالا عيشة. لالا عيشة raconte les problèmes de son mari avec son associé. Alors في هذا لو بوين هذا عندنا لالا عيشة بدات كتعاود لي بروبليم المشاكل ديال الزوج ديالها مع son associé عبد القادر مع الشريك ديالو عبد القادر وغادي نشوفوا هادشي بتفصيل. Alors le point qui suit, la mère fait le compte rendu à son mari. هنا لا مامون عاودات للزوج ديالها التفاصيل ديال داكشي اللي عاودت لها لالا عيشة. يعني عاودت لها على عبد القادر والاسوسيي ديال لو ماري دو لالا عيشة وعاودت لها على بزاف عاودت له على بزاف ديال المسائل. دابا نشوفوا هادشي بالتفصيل. Le dernier point, le père raconte les histoires de l'épicier. Alors هنا الأب بدا كيعاود لسيدي محمد ولالا زبيدة les histoires الحكايات ديال l'épicier. Alors on commence par le premier point. Les premiers jours du printemps كيف قلنا في chapitre 4 راه البداية ديال الفصل الرابع. La maman du narrateur a préparé des gâteaux afin de rendre visite à Lala Aïcha en compagnie de Sidi Mohamed. Alors ici, la maman du narrateur, l'homme ديال Sidi Mohamed, وجدات des gâteaux بسميدة de semoule etc. من أجل أنها تزور لالا عيشة برفقة الوليد ديالها سيدي محمد. Alors les deux femmes passent leur temps à débiner les gens. يعني هاد جوج النساء منين تجمعوا كيدوزوا الوقت ديالهم كله في المعاودة وفي النميمة على الناس. débiner les gens ça veut dire النميمة والغيبة وكيهضروا للناس في ظهرهم. Alors, le point qui suit, Sidi Mohamed joue avec les enfants des voisins en inventant des scènes de ménage et de mariage. Alors, في الوقيته اللي la maman de Sidi Mohamed هي ولالا عيشة se met à débiner les gens يعني كيغتابوا في الناس وكيهضروا في الناس. سيدي محمد اغتنم الفرصة وكيلعب مع الأطفال ديال الجيران ديال لالا عيشة بيان سور وكيخترعوا ديك القصص ديال او بحال شكل مسرحيه كيلعبوا بيناتهم الدراري كيلعبوا الدار زعما والزواج هذا تزوج بهادي وهذه تزوجت بهذا وكيديروا الدار وكينظموا الدار وهذا كيلعبوا بيناتهم. Alors les jeux s'achèvent par une dispute et des hurlements. Alors هنا les jeux هاد اللعب اللي كيلعبوها الدراري s'achève يعني se termine تسالاو انتهاو باش بالدباز والغوات ما بين هاد الأطفال هادو. Alors je passe
au point qui suit. واخا هاد لو بوين ما عندوش شي اهميه كبيره ولكن خصو يتعرف. Alors le retour de son mari مولاي العربي plonge لاله عائشه dans la consternation. Alors هاد مولاي العربي العلاوي منين جا من الخدمه ديالو، جا دخل طلب الاذن من النساء باش يدوز، وداز فعلا ودخل لواحد البيت بوحدو، ولكن المراه ديالو تبعاتو حيت شافت راجلها دخل، دونك تبعاتو تشوف مالو شنو بغا شنو خاصو قبل ما ترجع تكمل الهضره مع النساء. الوغ منين رجع الزوج ديالها مولاي العربي ومشات هي لعندو، هذا شنو وقع؟ هذا الشيء ابلونجي لاله عائشه دون لا كونسترناسيون، يعني اغتص او جعل لاله عائشه تغطس في واحد الجو من الذعر والخوف والهلع. elle parle d'un pacha. الوغ باش ما نطولش عليكم، هنا فاش دخلت هي تبعات الزوج ديالها وسولاتو وهضرت معاه في ديك البيت اللي بعيد على النساء اللي كانوا مجموعين. الوغ سمعات زبيده، سمعاتهم كيهضروا، سمعات الكلمه ديال باشا، باشا الباشا اللي كان سلطوي عندهم في ذاك الوقت في ذاك المنطقه. الوغ هذا هو اللي جعل لاله عائشه تعيش واحد الحاله من الذعر. دخلت عندهم وهي مخلوعه، رجعت للبيت وهي مخلوعه. دونك سودان elle se met à pleurer et la mère la console. alors منين رجعات بواحد السرعه للبيت عند لاله زبيده، بدات كتبكي، ولا مامون دو ناراتور هي اللي بدات كتواسيها وكتسكتها. On continue par le point qui suit, النقطة الموالية. À la tombée de la nuit, le père vient chercher le narrateur et sa mère. Alors, منين جا الليل، طاح الليل يعني الظلام، جا الأب يعني المعلم عبد السلام باش يدي لو ناراتور سيدي محمد ولا مامون لاله زبيده من عند لاله عائشه، حيت هو كان عارفهم راهم تما ولكن جا على غفله. Alors le jour suivant, le vendredi, la mère révèle au père la cause du chagrin de لاله عائشه. Alors ici le jour suivant يعني لا غد ليه في الصباح، يعني في لو فوندردي المعلم عبد السلام ما كيخدمش، الفوندردي كان يوم عطله عندهم في ذاك الوقت. لو فوندردي هاد لا مامون يعني لاله زبيده عاودات للاب او كشفات له على الاسباب ديال الحزن ديال لاله عائشه، وهنا غادي نشرحوا. son mari s'est disputé avec son associé. يعني السبب ديال لو شاغران الحزن ديال لاله عائشه هو ان الزوج ديالها العلاوي سي ديسبوتي يعني دابز مع لاسوسيي ديالو، الشريك ديالو. Ce dernier a emprunté de l'argent de مولاي العربي et a nié sa dette. هاد الاخير كنهضروا على لاسوسيي عبد القادر. هاد الاخير خدا الفلوس يعني تسلف الفلوس من عند مولاي العربي et a nié sa dette ونفى انه خدا من عنده شي فلوس، نكر. الوغ هنا كيبان بان السبب ديال لو شاغران الحزن ديال عائشه هو ان الزوج ديالها مولاي العربي العلاوي دابز مع سون اسوسيي الشريك ديالو بسبب فلوس عطاهم له سلفهم له، ولكن هو انكر هاد لاسوسيي هذا عبد القادر. ما ننساوش بان عبد القادر كان هي عامل بسيط في الاول وصدق رجع شريك من بعد. دونك malgré ces plaintes la victime n'a pu se faire justice. alors بالرغم من لي بلانت يعني الشكايات اللي دار مولاي العربي العلاوي، هاد لا فيكتيم يعني اللي هو مولاي العربي العلاوي، لا فيكتيم يعني الضحيه اللي هو مولاي العربي العلاوي ما قدرش ياخذ حقه بالقانون. Puis encore, c'est l'arnaqueur عبد القادر qui a obtenu gain de cause. بي هذا لو مو بي معناتها بيغ اونكور يعني اسوأ من هذا الشيء. ماشي هي ما خداش حقه مولاي العربي العلاوي، ماشي هي ما خداش حقه، ولكن سي بيغ اونكور اكثر
يعني الأسوأ اللي وقع هو أن لاغناكور هو هذاك اللي خدا الفلوس، يعني كنقصدوا به لاسوسيي عبد القادر. هاد لاغناكور يعني اللي خدا الفلوس، اللي خطف، اللي اغتنم الفرصة وضحك على مولاي العربي العلاوي اللي هو عبد القادر، a pu obtenu ولا a obtenu gain de cause، يعني استطاع أنه يربح القضية في المحكمة، حيث قال لهم بأنه الفلوس اللي عطاه مولاي العربي العلاوي راه مشى شرا به شهية وشي مسائل اللي خاصة في العمل ديالهم، حيث ما تنساوش أنه مولاي العربي العلاوي كيصوب البلاغي. الوغ هكذا خرج راسو عبد القادر. Le dernier point, le narrateur est surtout occupé par sa boîte à merveilles qui lui permet de se soustraire aux tracasseries de la vie. Alors, le narrateur بالخصوص راه مشغول بلا بواط ا ميرفي ديالو اللي هي كتجعلو، اللي كتمكنو من انه يهرب من المشاكل والظروف القاسيه ديال الحياه اللي كيعيش فيها. حيت كيف كتعرفوا راه كيعتبر ديك لي زوبجي اللي عنده في لابواط، كيف فايت درت لكم عطيتكم في واحد الفيديو في الاول على المكونات اللي هما صدايف وديبول وإتسيتيرا كره الدجاج الى اخره. بون كيعتبرهم بحال شخصيات اصدقاء ليه، لانه هو كيحس بالوحده بلا سوليتود. دونك il y a aussi les récits de l'épicier، ما نغفلوهمش. كاينين حتى هاد لي ريسي ديك الحكايات ديال ليبيسيي، راه حتى هما كيساهموا في انهم كيعاونوا هاد الطفل هذا باش يهرب من الظروف القاسيه والحياه ديالو اللي كيحس فيها بالوحده. Alors, la soirée, le père raconte à sa femme l'histoire d'Abdallah, qui est un homme énigmatique. Alors, في الأمسية يعني منين جا الوالد من الخدمة وجلس معاهم في الدار دونك لو بير راكونت، بدا كيحكي لا فام ديالو لاله زبيده الحكايه ديال عبد الله، كيعاودها لعبد الله اللي هو واحد الراجل اللي ما واضحش وكيتعتبر شخصيه غامضه انيغماتيك. a peu de clients mais beaucoup d'amis. عنده هي شويه ديال لي كليون، عنده شويه ديال الكليان. il a peu de clients mais beaucoup d'amis، ولكن بزاف ديال الاصدقاء. il suscite tantôt l'antipathie des uns, tantôt la sympathie des autres. Alors ici il suscite يعني يثير شي مرات لونتيباتي يعني الكراهيه ديال شي بعضين ديال هاد الناس الزملاء اللي كيكونوا معاه في المحل ديالو ديال البيع والشراء، وفي بعض الاحيان عاوتاني كنلقاو لا سامباتي يعني اللطافه ديال ناس اخرين اللي كيبغيوه وكيقولوا هو راجل مزيان. اذا الناس هنا كل واحد شنو كيقول وكيتهموه بانه راجل كيجمع الناس وكيتلفهم وكيبقى يعاود لهم هي الخرايف، وناس اخرين كيقولوا لا راه راجل مزيان وكيعاود لنا وكيحكي لنا وهذا. هنا اون فوا دو زوم عبد النبي et الحبيب se disputent car le premier calomnie l'épicier alors que le second soutient qu'il est un saint. Alors هنا عندنا exemple على هاد les gens qui suscitent l'antipathie ou bien la sympathie. كاين الناس اللي كيقولوا هو راجل مزيان او خايب. هنا واحد المره عبد النبي، واحد الراجل سميتو عبد النبي والحبيب دابزو، حيت الاول يعني عبد النبي الاول كالومني ليبيسيي يعني كيفتري عليه، يفتري. هذا لو بروميير كالومني يعني كيفتري على ليبيسيي كانه راجل ما مزيانش، راجل قبيح. وهادو اللي قلنا عليهم قبيله لونتيباتي يعني الكراهيه ديال هذا الراجل envers l'épicier. Alors que le second soutient qu'il est un saint. Alors que le second يعني الثاني يعني اللي هو الحبيب كيأكد على ان l'épicier est un saint يعني واحد الرجل صالح، انسان مزيان.
وهكذا غادي نكونوا سالينا لو ريزومي دو شابيتر 4. نتمنى انكم تكونوا فهمتوا معايا مزيان هذا لو شابيتر، وفي انتظار انني ندوز ان شاء الله لو شابيتر 5. نتمنى انكم تدعمونا بلي لايك وتقاسموا لا فيديو مع الاصدقاء ديالكم، وما تنساوش جرس الانتباه باش ان شاء الله توصلوا بكل جديد. الله تعالى يوفقكم ومزيد من التوفيق والتألق، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.